c'est donc scientifique, formation doctorale mathématiques et informatique et application, laboratoire mathématique. L'analyse spectrale haute résolution multidimensionnelle, donc il s'agit de fréquences et de lequel multidimensionnel. Donc les applications, donc l'application en indication. وفي les images sismiques, donc c'est une thématique sur laquelle j'ai travaillé, ولكن il y a toujours d'actualité. On espère que la région. ترحبوا بالدكتور يونس شوقي في موقع قناة جديد انفو. سي يونس، ما هي المصاعب والمتاعب التي واجهتك أثناء تحضيرك لهذه الدكتوراه؟ بسم الله الرحمن الرحيم. في البدء أود أن أشكر الطاقم ديال الموقع جديد أنفو على هذه الالتفاتة، على أساس باش ندير واحد تقييم على المستوى ديال الدكتوراه. أكيد أي عمل كاعتبار ديالو لابد غادي يكون واحد مجموعة من العوائق، مجموعة من الصعوبات كيواجه الواحد، وانما الحمد لله بمساعده الاستاذ المشرف ابراهيم اوكساس والاستاذ كذلك المشرف محمد عنان، وبمعيه الطلبه الباحثين على مستوى الفريق ليكيب اناليز دي سيستيم اي انفورماتيك ابليكي، استطعنا بمجهودات جبارة على امتداد 5 سنوات نعطيو واحد نتاج ولا واحد لوفروي ديال انطرافيل اللي هو دكتوراه على مستوى ديال الانفورماتيك. سيتي ان سوجي اللي هو l'estimation analyse spectrale haute résolution multidimensionnelle et une application en indexation et la recherche de masse par le continu aussi au filtrage sismique. هاد المجهود هاد الدكتوراه هادي كما قلت كانت كتعرف مجموعة من الصعوبات، هي قلة مجموعة من المراجع. في البداية كانت نقش تجربة على المستوى ديالي، ليس على مستوى ديال الطالب الأساتذة المشرفين، وهذا النتاج هذا لو ما غاديش يعرف الوجود ديالو لولا المجهودات ديال الأساتذة الباحثين الأستاذ إبراهيم أكساس والأستاذ محمد عنان اللي كانوا دائما معايا في التوجيه ديالهم، في المساعده ديالهم، كنت دائما كنحس بانهم توجور معايا قدامي مورايا الوجودات ديالهم والتوجيهات ديالهم، والحمد لله استطعنا نعطيو هذا لوفرو اللي هو الدكتوراه في ماده الاعلاميات. بالنسبه للافاق ولا مثلا الانعكاسات ديال الدكتوراه على مستوى ديال الجهه، اول بغيت ندير واحد الاشاره بانه هذا الموضوع ديال الدكتوراه هو بحال هو تكميله على مجموعه من البحوث والاعمال اللي كدار على الصعيد العالمي، لانه مثلا السوجي ديالنا اللي اخترناه لهذا الموضوع ماشي هو واحد السوجي اللي هو منعزل عن العالم، بالعكس بانه بمجهودات ديال الفريق ديال ليكيب ديالنا ومع بالاعتماد على المواضيع ولا المقالات العلميه اللي دارت على الصعيد العالمي، استطعنا احنا من جهتنا كفريق بالاشراف ديال الاساتذه الباحثين على اساس انه نعطي واحد اضافه على مستوى داكشي اللي كان كيدار على الصعيد العالمي. وبالنسبه للانعكاسات ديالنا بانه اكيد هذا من بين المجالات اللي حنا درناهم في الدكتوراه، وهي لو فلتراج ماس سيسميك. دونك كيفيه يمكننا نزيدوا في لا كاليتي ديال لي زيماج سورتو لي ماس سيسميك. هذا المجال هذا اكيد سوف يكون عنده انعكاسات كبيره على المستوى ديال الجهه ديالنا اللي هي جهه درعا تافيلات، اللي هي جهه جديده، وهذه الجهه هي بحاجه الى كل المجهودات ديال الاطر والكفاءات ديال هذه الجهه، لان لا يمكن ان نتحدث عن تطور جهه كيفما كانت دون تكثيف الجهود ديال ابناء ديال هذه الجهه والغيورين على هذه الجهه. دونك هذا من بين المجالات اللي يمكن احنا كدكتور تعطي في التنميه ديال الجهه، هي هذا المجال ديال لو فلتراج ماسيزميك. كيفاش احنا كهاد لي زالغوريثم ولا هاد لي ميثود اللي حنا طورناهم، كيفاش حنا يمكننا لهم بهم يمكننا نزيدوا لا كاليتي ديال لي زيماسيسميك باش نعرفوا اسكو فريمون واش عندنا دي مينيرو واش ما عندناش. واكيد بان هذه المنطقه ديال درعا تافيلات هي منطقه كتعرف بمجموعه من المعادن، مجموعه من الثروات اللي حنا
دير لاكيزيسيون ديال هذيك لي زيماج هنا كيكون فيهم بزاف ديال لو برو بزاف ديال لي زانفورماسيون اللي ما كنبغيوش حنا يبانوا. دونك حنا كدكتوراه ديالنا استطعنا نديروا نصاوبوا دي زالغوريثم ولا ديال لي ميثود اللي يمكننا تزيد القيمه ديال هذيك الصور. دونك وفي التالي غادي يمكن الناس اللي كيشتغلوا في المجال اللي هي ديال المعادن ولا المجال ديال الثروات المائيه الاساس انهم انطلاقا من هذه الالغوريثم هادو يمكن لهم انتربري ولا يديروا اون بون انتربريتاسيون ولا اون بون تريتمون ديال لي زيماج باش يعرفوا لنا شنو هما لي مينغو ولا هي الثروات اللي عندنا في هذه المنطقه. دونك على دونك في هذا الاطار هذا الدكتوراه هذه ممكن تكون اضافه نوعيه لهذه الجهه اللي هي في الاخير هي بحاجه للكفاءات والطاقات ديال ابناء ديال هذه المنطقه سواء منطقه تنغير ولا الرشيديه ولا ورزات ولا المهم شباب منطقه درعا تافيلات. الرساله اللي يمكن نوجهها لهم هي ضروري الواحد يعطي اهميه كبيره للبحث العلمي، لانه لا يمكن ان نتصور بلد كيفما كان او جهه كيفما كانت دون اعطاء الاهميه للبحث العلمي. وهذه رساله عاوتاني غادي نعاود نوجهها للمسؤولين ديال الجهه درعا تافيلات، ضروريه اعطاء اهميه كبرى للبحث العلمي من اجل النهوض والرقي بمنطقه درعا تافيلات. دون ذلك سوف يكون هناك تنميه لمنطقه، تنميه قد يمكن ان نسميها تنميه ذات اعاقه. دونك حتى لا نقوم بتنميه ناقصه لدرعا التافيلات يجب على المسؤولين اعطاء الاهميه للبحث العلمي. وهذه مناسبه بالنسبه حتى تكون عندنا بالنسبه خصها تكون شراكه ما بين الجامعه والجهه، ضروره تكوين شراكات حتى يتمكن الطلبه الباحثين والاساتذه الباحثين من اجل الاستثمار في المعارف ديالهم من اجل الرقي بالمنطقه وكذلك اعطاء واغناء البحوث العلميه اللي كاين عندنا. حيت في الاخير عندنا طاقات، شنو كيخصنا الدعم واعطاء الثقه لهذه الطاقات. الدكتور ابراهيم اكساس، ما هو تقييمكم للعمل الذي قدمه يونس الشوقي من خلال مصاحبتكم له؟ بسم الله الرحمن الرحيم. دونك يوم الأربعاء الماضي 20 يوليوز 2016 دونك عرفت رحاب كلية العلوم والتقنيات بالرشيدية مناقشة أطروحة الدكتوراه دابا الدكتور يونس الشوقي في مجال المعلوميات وتحليل الإشارة، دونك انفورماتيك كي تريتمون ديماج. العنوان ديال الاطروحه غادي نقولوا اون فرونسي، دونك ممكن نترجموا للعربيه. ليستيماسيون اون اناليز فريكونسيال ملتي ديمونسيونيل هوت ريزوليسيون ابليكاسيون اون اندكساسيون اي او فلتراج دي زيماج سيسميك. دونك الاناليز فريكونسيال هي استخراج واستنباط الترددات التي كتكون في اي اشاره من في اشاره ولا في الصوره، لان الصوره هي ان جينيراليزاسيون ديال لو سينيال. دونك وهاد الترددات متعدده الابعاد ملتي ديمونسيونيل كيمكننا نستعملوها في الاندكساسيون ولا الفهرسه، لان عندما تكون عندنا بنك للمعلومات ديال الصور يصعب على المستعمل ان يبحث عن الصوره. إذن ولهذا يجب أن تفهرس الصورة بمكوناتها الداخلية intrinsèque. Donc le contenu, on utilise le contenu fréquentiel de l'image pour indexer cette image. إذا استعمل هذه المعلومة لأن فوالا لابليكاسيون اون اندكساسيون، لأن دابا لي زيماج كاينين على السيرفر وفي الكلاود. دونك في الكلاود حيت كنهضروا على الجيميل ايتترا، دونك الكلاود ما بقاوش على في دي زورديناتور ولكن في دي داتا سنتر كيلكو بار، كاينين في لي زيتازوني، كاينين في كوريا ايتترا ايتترا. دونك هاد باش نقلبوا على الصور دونك كنستعملوا هذا المعلومه. دونك في الاول
دونك هذه الاطروحه دامت 5 سنوات، 5 سنوات من الاجتهاد والعطاء. واشكر دابا الدكتور يونس شوقي لانه كان في المستوى اي حاجه كنطلبها منه كيديرها. دونك فوالا انسان خلوق، انسان خلوق وبمعنى الكلمه، ويجتهد، واي حاجه كنطلبها منه كيديرها. خدمنا سويا انا وياه والفريق، لان كنخدموا بفريق عمل. دونك ان ايكيب دو ريشيرش اللي سميتها اناليز دي سيستيم انفورماتيك ابليكي، تحليل النظم والمعلومات التطبيقيه. كاينين الاصدقاء ديالو للدكتوراه، وكان الاستاذ محمد عنان اللي كنحييه بالمناسبه. دونك لان الدكتوراه كان تحت اشرافي وتحت اشراف الاستاذ محمد عنان. دونك اونكادرومون خدمنا اونسومبل. دونك كاين خالد عسناوي طالب. دونك كنخدموا لان كل واحد ما يمكنش فوالا كل واحد كيحتاج الاخر. دونك كانت 5 سنوات مرت كمرور البرق كما كيقولوا. دونك والحمد لله النتيجه كانت عطات مقالات، دونك لي بوبليكاسيون في جرائد عالميه معروفه وفي الندوات. دونك وجميع النتائج نشرت في مجلات وفي ملتقيات علميه ذات صيت عالمي. شكرا. وارنس نمير جديدا في نادي الدانس لا فاكولتي دي سيونس تكنيك ديال الرشيديه باش تعيد l'interview avec le docteur Shawqi Younes, que je le félicite d'ailleurs au passage pour l'obtention de son doctorat en traitement d'images, encadré par M. Brahim Aksas, que je le remercie aussi d'ailleurs au passage pour ses encouragements. Si il y a le docteur Shawqi Younes, c'est une personne calme, je le connais ça fait 7 ans, c'est une personne calme, il a essayé de garder sa tête froide, même si dans une situation difficile, il est sérieux. Je le souhaite une bonne continuation dans le domaine de la recherche scientifique, et ce pour encourager le tourisme وبزاف وكاين ما يدار في هذا الدومين ديالو باسكو سي ان سوجي داكتواليتي بريلونت وخدام فيه صافي 5 ans. Il a réussi à publier dans des journaux internationaux où je le félicite encore une fois de plus. و ارسني مير دي encore جديد انفو.